يلا كذا اشرب العقال. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من قال سالم، من قال سالم. الله يعطيكم العافية، الله كذا شر العقال. معكم محمد المري ممثل، ان شاء الله نقدم اللي يرضي الله ويرضيكم ويرضي الجميع ان شاء الله. في ورد الحمد لله. طيب بشر. سلمت. اي بشر. لو كان جيت مرشت عندي هنا كان اديك الورد على طول. الله يسعدك. مرحبا بك. بالتوفيق ان شاء الله. الله يوفقك.